السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اهلا بكم اخواني في ليبيزود 13 ديال السيميولوجي ديجيستيف. وبلا ما نحتاج نوصيكم باللي من الضروري جدا مراجعه الاجزاء السابقه او بالاحرى ملخصات الاجزاء السابقه، وبدون اي تاخير نتكلموا على اول سيمبتوم اللي غادي نشوفوه في هذا ليبيزود اللي هي لا كاشيكسي. شنو هي هاد لا كاشيكسي؟ قال لك سيدي باللي لا كاشيكسي هي تنافيبليسمون اون التيراسيون بروفوند ديال الاورغانيزم، اي انها واحد الضعف عام كيمس الجسم، الا ان هذا الضعف كيتميز مجموعه من الامور. الا شفتي عند شي واحد قول ليه باللي انت راه فيك لا كاشيكسي، اوكي، وخاصك دير كونسلطاسيون بوغ هاد لا كاشيكسي. دابا شنو هما هاد الامور اللي كتميز لنا لا كاشيكسي؟ تبع معايا. اولا البير ديال لو بوا ولا نقصان الوزن، ثانيا العياء ولا لا فاتيغ، ثالثا لاتروفي ميسكولير ولا ضمور العضلات، رابعا بالور و انتان ديوناتر دو فيزاج اللي هما شحوب واصفرار خفيف للوجه، واعراض اخرى قد تكون ثانويه، الا ان الاعراض المهمه احنا قلنا لكم دابا، فحاول انك تعقل عليها مزيان، لان هاد الكاشيكسي هادي مهمه بزاف انك تبريزونتي لو باسيون ديالكم ولا طونكو انت انفيرمي ولا انفيرمير، بريزونتي الباسيون ديالك الميدسان الا كانوا فيه هاد الفاتيك غادي تقول له بان هذا المريض هذا ولا هذا الباسيون فيه لا كاشيكسي. ما تحتاج تقول ليه راه فيه سميتو الفاتيك وفيه عنده شي اتروفي ميسكولير وعنده بالور وعنده غادي تقول ليه فيه الكاشيكسي، هو غادي يعرف هاد لي سيمبتوم كاملين، ونكونوا شويه بروفيسيونيل شويه في الخدمه ديالنا. اوكي، فالسؤال مطروح دابا، شنو هما الاسباب وراء هاد الكاشيكسي؟ غالبا الاسباب كتكون عباره عن امراض، ياك وهادشي شفناه سابقا. اللي شفنا في فيديوهات سابقه هو ان واللي هضرنا عليه بزاف ديال المرات هو انه من الخطا اننا نتكلموا على هذه الامراض لانها صعبه، خصوصا في هذا المستوى هذا ديال السنه الاولى. يعني انكم تعرفوا والتعريف ديال لي سيمبتوم وتفهموا اشنو خاصكم ديروا الا شفتوه هاد لي سيمبتوم هادو عند شي واحد، يعني لو رول انفيرمي، فهادوك هو المبتغى ديالنا في هاد المستوى هذاك هو المبتغى ديالنا. الاسباب ديال هاد لي سيمبتوم هادو ماشي من الصحيح جدا اننا نعرفوكم بهم، لانهم عباره عن امراض شويه معقده بالنسبه لهذا المستوى، ولكن غادي نحاول انني نساير الاساتذه الاخرين في الدروس ديالهم ونعطيكم الاسباب ونشرح لكم اللي هي عباره عن امراض بطبيعه الحال، ولكن ما تزدوش عليها بزاف وخليوها الوقيته ديالها، راه غادي ندويو على كل مرض بالتفصيل وغادي ندويو على هاد لي سيمبتوم فاش نكونوا كندويو على دوك الامراض. فأول سبب من الأسباب هو الغاشيتيزم، وعرفوا بأن هذا واحد المرض من الأمراض التي تصيب العظام سريعة النمو، وخليو الباقي يعني ديال الغاشيتيزم خليو إن شاء الله فاش ندويو على الغاشيتيزم. ثاني سبب اللي هو سكوربيت، وهذا مرض كيجي نتيجة نقصان حاد في الفيتامين سي. اوكي، فيفر انترميتونت، وهذا سهل جدا، وهي الحمى المتقطعة طويلة الأمد. سبب آخر واللي هو النوغاستيني وما يسمى بالوهن العصبي. سبب آخر واللي هو التيبركلوز، وهذا واحد المرض انفكسيوز كونتاجيوز كوزي بار لو باسيل دو كوك، يعني مالادي اللي كونتاجيوز معديه انفكسيوز واللي كتكون السبب ديالها هو لو باسيل دو كوك، وهذه معروفه بزاف. لانيمي وما يسمى فقر الدم، ولي مالادي دو كور اي دي ران، يعني الامراض التي تصيب القلب والكليتين. كاين حاجه اخيره نقدروا نتويو عليها واللي هي لا سيفيليس او مرض الزهري، وهو مرض معدي ايضا كونتاجيوز. سنرى تفاصيله ان شاء الله ديال هذا السوري، سنرى تفاصيله في الحلقات التي سوف نتكلم فيها على باثولوجي ميديكال وشيرورجيكال ان شاء الله بحول الله. ولنتطرق قليلا لما يهمك كممرض، ماذا تفعل لو انك وجدت شخصا فيه الكاشيكسي؟ في الحقيقه الجواب سهل وصعب في نفس الوقت. السهل هو انه يجب عليك مراقبه تغذيه المريض والحرص عليها بشكل جيد، والشيء الصعب انه ما عدا الغذاء فان ما تفعله انت كممرض يختلف حسب سبب هذا العرض، أي بكل بساطة المرض المسبب له، وهذا سوف نرى عندما نفصل في تلك الأمراض. بكل بساطة شنو بغيت نقول لكم من خلال هذه الفقرة؟ بغيت نقول لكم بأنه هذا الرول كنهضروا عليه بشكل تفصيلي فاش كندويو على المرض، واش
واش هاد لاكاشيكسي بسبب لا سيفيليس، واش بسبب لانيمي، واش بسبب تيبركلوز، واش. فإلا كانت مثلا بسبب لانيمي راه عندنا واحد لو رول كيختلف على انه تكون الكاشيكسي بسبب واحد المالادي دو كور ولا واحد المالادي ديال لي غان ولا انسيفيزونس مثلا غينال ولا انسيفيزونس كاردياك. فكيختلف لو رول ديالنا على حسب اي مرض كيدير لنا الكاشيكسي. ولكن اون جينيرال فإلا بغيتي تهتم بواحد السيت فيه الكاشيكسي حاول انك تهتم بالتغذيه ديالو بشكل رئيسي. اوكي كنظن باننا وصلنا لواحد المرحله وصلنا لكم فيها مجموعه من المعلومات المتعلقه بالكاشيكسي واللي غادي تبقاو شادينها في دماغكم. حاولوا انكم ما تنساوهاش وبيان سور تقيدوا الريزومي ديالها عندكم. دابا غادي ننتقلوا لواحد السيمبتوم واحد اخر واللي هو لا ديزيدغاتاسيون. ديزيدغاتاسيون هذه حاجه مهمه اللي فيها بزاف ما يتقال، ولكن حنا غادي نعطيكم الضروري اللي كيتلائم مع المستوى ديالكم. هاد الاعراض ديال لا ديزيدغاتاسيون من اكثر الاعراض اللي تقدر تجبر فيه انت كايتيديون مشكل. علاش؟ لان اليونسينيون الاستاذ فاش كيجي يشرح لك كيدخل لك فواحد الامور تفصيليه كثيره وهو كيجبر بان الامور مهمه انك تعرفها، ولكن في المستوى ديالك الحالي السنه الاولى ولا السنه الثانيه فما غاديش تقدر تضبط هاد الامور كامله اللي عندها علاقه بلا ديزيدغاتاسيون، لان لا ديزيدغاتاسيون كتخلق لنا بزاف ديال المشاكل وكتجينا من بزاف ديال الامراض. فهنا ليتيديون كيتلف. انا هنا باش نخرجك من داك الدائره الكبيره اللي انت في وسطها ونخليك واحد الدائره صغيره اللي تقدر تحكم فيها، ومن بعد فاش تزيد في المستوى انت براسك غادي تقدر توسع ديك الدائره لانك اصلا فهمت الامور اللي هي بازيك. اوكي فواخا نمشيو نطرقوا بعدا شنو هي لا ديزيدغاتاسيون. لا ديزيدغاتاسيون ترادوي un manque d'eau dans l'organisme est un trouble métabolique hydrosodie caractérisé par un bilan d'eau négatif ou une diminution du capital sodique. امور سهله ومفهومه ولكن نزيدو نبسطوها. شوف بكل سهوله لا ديزيدغاتاسيون باش تكون عندنا خصو يتحققوا لنا جوج د الحوايج ولا حاجه من هاد جوج د الحوايج صافي، واللي هما نقصان كبير في نسبه الماء في الجسم والنقصان ديال NaCl ولا الملح في الجسم صافي. وكاين واحد العلاقه كتجمع ما بين NaCl والH2O ولا الملح والماء، كاين واحد العلاقه كتجمع بيناتهم. اوكي ولكن بلا ما تسرع وبلا ما تحاول تفهم انت ديك العلاقه دابا غادي نحاولوا اننا ندويو عليها ان شاء الله في القادم. دابا حاولي تفهم ليا بان باش يكون عندنا ديزيدغاتاسيون راه يكون عندنا واحد النقص في احد هاد المكونين في الجسم، وهو كيكون ماشي نقص عادي ولكن نقص حاد. اوكي دابا غادي نشوفوا شنو هما الاسباب ديال ديزيدغاتاسيون. شوفوا شنو هما الاسباب ديالها. تذكير هاد الاسباب ماشي ضروري تحفظهم لاننا غادي نشوفوا من بعد شنو كل سبب على حدة بالتفاصيل. الأسباب التي لها علاقة بالجهاز البولي ولا ليغينير. أول حاجة الفشل الكلوي المزمن ولا لانسفيزونس غينال كرونيك IRC. فين ما شفتي IRC عرفوا لانسفيزونس غينال كرونيك. تاني حاجة لي ديوريتيك كيكون إساءة استخدام دوك لي ديوريتيك ولا ما يسمى بالعربية بمدرات البول. كيتعطاو لي ديوريتيك بشكل غير ولا المريض كياخذ دوك لي ديوريتيك بشكل غير منتظم ولا بشكل كبير. لانسفيزونس سورينال ولا قصور الغدة الكظرية. لانسفيزونس غينال ايغو IRA الفشل الكلوي الحاد. البوليوري دي ديابيت سكري. البوليوري هو كثرة البول وهذا هو سيمبتوم غادي نشوفو ان شاء الله في لاباراي يورينير. كثرة البول عند المصابين بالسكر، يعني الناس اللي كيكونوا مصابين بالسكر كيكون عندهم كثرة البول تقدر دير لهم ديزيدغاتاسيون لانه بيان سور كيخرج بزاف ديال الماء، والماء كما قلنا مكون كبير يعني مكونات الدم واللي كيشكل لنا واحد النسبة كبيرة وكيعمر لنا العروق ديالنا. فغير لي غان ديالنا ولا الكليتين كيفلتريوه بشكل كبير هنا كيوقع لنا مشكل كبير. وغادي ندخلوا في حيثيات هاد الامور في قادم الدروس ان شاء الله. دابا حاول تفهم ليا غير هادشي. ديجيستيف ولا الاسباب التي لها علاقه بالجهاز الهضمي. اول حاجه الدياغي سو توت لي فورم. الدياغي هو الاسهال بجميع انواع ديالو كيدير لنا ديزيدغاتاسيون. فوميسمون القيء المستمر كيدير لنا ديزيدغاتاسيون. الاسباب التي لها علاقه بالجلد ولا كوتاني بحال لي سيروز ديال التعرق، لي سيروز بروفوز، هادوك كاع انواع ديال التعرق فكيديروا لنا بيان سور ديزيدغاتاسيون. وكاين بعض الامراض اللي كدير لنا التعرق واللي هي مثلا ليبوغليسيمي. الناس اللي ديابيتيك كيوقع لهم نقصان حاد في السكر كيوقع لهم التعرق الشديد جدا
ولكن بعض الامراض اللي جلديه كتسبب في تعرق كثير وكدير لنا حتى هي لا ديزيدراتاسيون. برولور بروفوند ديتوندو والحروق ايضا متفاوته الخطوره كدير لنا ايضا ديزيدراتاسيون، لانها كتخرج لنا السوائل اللي كاينه في الجلد وايضا اللي كاينه في الاوعيه الدمويه. فالدور ديالنا حنا كديزانفيرمي كيختلف على حساب السبب، ونعالج السبب بشكل عاجل. ان فون نكتشفوا السبب نعالجوه بشكل عاجل. فنبداو ونشوفوا اشنو خصنا نديرو المريض عنده ديزيدراتاسيون. ونحيطكم علما من بعد كملاحظه مهمه، كنخافوا على واحد الشريحه من العمريه مهمه كنخافوا عليها من ديزيدراتاسيون، فكنطرقوا لها بشكل عاجل جدا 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 اللي هما لي زونفون. تشوف عنده ديزيدراتاسيون عالجها بشكل سريع جدا. حنا نقولك شنو غادي دير اوكي، ولكن لي زادولت تقدر انك حتى الا تعطلتي غادي تقدر تريكوبيري من بعد، ولكن لي زونفون صعيب بزاف انهم يصبروا على ديزيدراتاسيون. واخا اول حاجه نديرو تريتي توت لي دياغي ميم مينيم، يعني الدياغي من الحوايج الكبيره اللي كدير لنا مشاكل في ديزيدراتاسيون واللي هو علاج الاسهال. فكاين بزاف ديال الدوايات كنعطيو من اجل علاج الاسهال، غادي ندويو عليها فاش ندويو على الاسهال، وراه حنا ديجا يمكن دوينا على الاسهال ودوينا عليها. فبيان سور كيخصك تحيد الاسهال هو الاولي الا كان عند لو باسيون. ثاني حاجه تريتي لي فوميسمون. بيان سور لي فوميسمون ولا القيء من الحاجات اللي كتخوي لنا ليستوما وكتخوي لنا الامعاء بشكل سريع جدا، وكيوقع واحد النقصان كبير ديال الماء في الجسم. حاولوا انكم تريتيو لي فوميسمون من الاولى مع الاسهال. ثالث حاجه كوريجي لي زيرور دو ريجيم شي لونفون، اصلاح الاخطاء المتعلقه بالحميه عند الاطفال. وهذا الشيء مهم بزاف لان بعض الامهات كيبغيو يديروا شي حاجه لي زونفون ديالهم كيصدقوا دايرين اخطاء كبيره بزاف. كاين هاد الاخطاء وشائعه وغادي ندويو عليها ان شاء الله بالتفصيل فيما ياتي من الحلقات. كونسيو مير يعني غادي نصحوا الام دو دوني ا بوار او انفون سورتو اون بيريود دو شالور، يعني في الصهد ولا الحراره ولا الصيف تحاول انك تنصح الام اذا جات عندك انت طونكو انفيرمي باش انها تعطي يعني بشكل كبير وبشكل مستمر المياه الى الطفل ديالها لانه كيتعرض للجفاف بشكل سريع. entreprendre une réhydratation orale، محاولة تعويض نقص الماء والأملاح عن طريق الفم. شوف بكل بساطة هذا هو العلاج الأساسي لديزيدراتاسيون. قبل ما نعرفوا السبب نحاولوا أننا نشوفوا سواء أدلت سواء أنفون سواء أي شريحة عمرية شفنا فيه ديزيدراتاسيون نديروا له الغيدراتاسيون. شنو هي الغيدراتاسيون؟ هو أننا نعوضوا داك النقص ديال الماء ولا الأملاح، فنعطيوه الا كان عندنا في واحد السونتر هوسبيتاليير يعني في لوبيتال نعطيوه سيروم صالي، نديرو نعمرو مزيان بسيروم صالي لانه فيه الماء والاملاح، صافي كيجمع بين الماء والاملاح. ولا كان مثلا في المنزل ولا في الطريق ولا في شي بلاصه ما فيهاش هاد السيروم صالي ولا ما فيهاش لي ديسبوزيتيف باش نقدر نخدم، فنعطيه الماء بشكل كبير. اوكي اخر حاجه ممكن نشوفوها واللي هي انفايي دورجانس لونفون كونسلطاسيون ميديكال. كما قلت لكم وشرحت لكم في الاول فان الطفل نرسله بشكل عاجل للكونسلطاسيون ميديكال في لورجانس، لان كما قلت لك لا ديزيدراتاسيون كتشكل خطوره بالنسبه للاطفال. غادي تلاحظوا باللي ركزنا على الاطفال بشكل كبير لان هاد الاعراض قد يؤدي بالطفل للموت الا ما تدخلناش في الوقت المناسب. لذا التعامل مع الاطفال شويه حساس في هذه القضيه. توجد الكثير من الامور اللي يمكن القيام بها من اجل ان نديروا لو باسيون لا ريدراتاسيون. غادي نعالجوا هذه الجزئيات وغادي نعرفوا كل شيء ان شاء الله بحول الله. لا تتسرعوا. كانت هذه هي الحلقه ديالنا لهذا اليوم. كانوا هادو هما لي زانفورماسيون اللي ممكن اننا نعطيوكم في هذا النيفو هذا. غادي نحاولوا اننا نكثروا من لي زيبيزود، نحاولوا اننا نساليو سيستم ديجيستيف في اقرب وقت ممكن باش نبداو من لي زوتر سيستم، ونحاولوا اننا ان شاء الله بحول الله نديفلوبيو هاد الكونتينياسيون ديالنا فاننا نحطوا دي فيديو كل اسبوع، وان شاء الله بحول الله نتمنى غير الدعم ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى حلقه قادمه. وما تنساوش حاولوا انكم ديسكوتيو انتر فو في لي كومونتير حول هاد لي سيمبتوم، ولا جبرتوا شي مشكل في الفيديو ولا شي انفورماسيون غلطه ولا شي حاجه ايرور غير مقصود، حاولوا انكم تصلحوا لنا في الكومونتير وما تخليوش الخطا كيتراكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.